انا بعرف اعمل الحاجات دي اتعلمتها من البوكس بتاعه. لازم عشان نشوف انت ثباتك الانفعالي. لا قوي ما تقلقش. لا ما تقوليش هيك لعبه سهله كده. شوف هي ما تقوليش في كتير في النص خلاص فاكرها صح؟ اه اوكي افتح ايد واحده. لا افتح ايدي؟ اه شوف خلاص مش موت شغلك. ايه ده هي ولا 10 ماشي مش 10 كمان 10 ايه؟ طب هنا ولا ايه؟ صح؟ اعمل كده شوف فيها انا بعرف اعمل الحاجات دي اتعلمتها من البوكس بتاعه. ايوه عنده بوكس كده بجد. يلا كوتشينا هي علي وفرجنا. انا ممكن افهم اوعى. يلا هات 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 شغل بالك. ايه لا العصير انا صدمته خلاص. انا اعمل ايه بقى؟ طب انا هقول لك حاجه حلوه. بص بص هقول لك انا بس بص هو يحط دي كده. انا مش شايف اي حاجه. هو مغمض اهو ماشي تمام. الورقه دي اول مره اشوفها. ماشي بص انا هحط ثلاث ورقات هنا اها ماشي واحطهم كده ماشي. انا ما اعرفش دول ايه صح. ماشي. دي 6 اهو عارف منين. ودي 4 ودي 5. يبقى انا كده قلت كام وكام وكام. 6 و4 و5 اهو اهم. ده انا ساحر بقى. انت جامد. انا ساحر. انا اطلع بقى مع كريس بقى. انا هكرر النهارده بقى. انت جامد بقى. ده الراجل ده ايه ده بيتعلم بسرعه. كله بتعليمه كده كده. انت عارف انا ممكن ابقى شاطر اكتر ازاي لو لبست دي السلسله. هتلبسها على بسلك على مصر والله. طب لعبه. شكرا جدا. شكرا. ميرسي جدا. شكرا.